عم اقلب بالتيك توك قمت شفت وصفة ال Big Mac Taco، قلت يا بنت خلينا نجربها. بدنا شوية عسل وكاتشب ومايونيز وخردل وسيراتشا. سيراتشا يعني بابريكا، يعني فلفل حر، هذا الناعم اللي لونه أحمر. وبنفرم خيار مخلل وخس وبصل، وخلطتهم سوا مع بعضهم وحطيتهم بزبدية، ما في داعي كل وحدة بصحن. وبنجيب خبزة تورتيلا وبمد فوق منها كرة اللحم، وبحط لها رشة ملح ورشة بهار، وباخدها على تقلاية حامية وبحطها بهالشكل. وبس استوت اللحمة بقلبها وبطفي النار تحت منها. وهلأ رح احط لها شريحة جبنة شيدر، بعدين بحط من خليط الخس والبصل والمخلل، وبعدين بحط من الصوص اللي عملناه من شوي. وهلا وصلنا للأخير ومنسكرها. وهلا بدي لكم رأيي فيها. هي شكلها حلو وطعمتها طيبة، ما فيني أقول عنها شي، بس اللي عم يعملها بتصد نفسه، ما بينبسط فيها. مين اللي بينبسط فيها؟ اللي بتجي على البارد المستريح. وإن شاء الله صحة وهنا. وبرجع بكرر، إذا فدتكم بتمنى تعملوا لي متابعة وتحطوا لي like وتكتبوا لي تعليق حلو.